الهولة الزلابية يا زهو تعمل 66 كيف بنينة حمرا خير ظهر فهم. هذاك هو النقار شادي لهوس في الزلابية، ياكل في المخارق، يبعث في اليوم. مش هني، مش هني قلبي. عليه عندي شكون ماتلي مش هني، نموت حتى في كرشي تجوعيني. يا الصبر الصبر منك مرارتها. هذاك هو خي واخذي ما عنده شيء، ياكل شيخ زي الحمد لله الحمد لله، نضيف مع الخلق ومع ربي الحمد لله. انت نظيف انت. هذاك هو الراجل بتاع كريت دار ماشي جاي علينا وهو مش هني، قال لا يبعث في المزال الزلابه ياكل. مش هني، مش هني الراجل. معناتها ما يرتاح لك بالك الا ما تمرريها لي القديم. ما في بالي بيه، تو نخلصوه هارب الكريه. هاي تو نخلصوه. وقتاش باش نخلصوه بابا؟ وقتاش باش قول لي ترى. هاي منين نقول انا الكريه تاع الدار تو نخلصوه، تو نخلصوه، هاي وقتاش نخلصوه؟ خلينا نقعدوا نتعاركوا زاهد ممكن نعيطوا. يا اخي من جاني اللي نمشي نسرق هاي من جات الكل الخدمة حبست. حتى في بالي حليت الحوينيته وقلت خلينا نعمل ضريبات هالايامات، همت الذهبي جاني الحاكم. يا رسول الله، معناها مقوب باش يدزوا كان بالنقاع الزوالي المحتحت، مقوب باش يقودوا. معناها خلينا العصابات والمافيات والسراق الكبار تسرق فيهم جاربها وجايين يقودوا بالنقار الزوالي. اسمع لا ربي. اش تحبي تعمل؟ حبست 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 شيء اخر، ما فهمتش شنو كيفاش سلكوا امورنا، والله لا فهمتها بصراحة. حلها ربي والله العظيم يا ربي، حلها ربي بدور تحل. اسمع لا ربي. شكون جاينا تو؟ نعرفني ونعرف شكون جاي. طلعش حميدان بتاع الكريم. خير بخير على خير عاد، كان يجيني ما نتيح ندوخني تو. ليه تدوخ؟ بلاش نمشي نخبي وجهي هني. ليه ما تخبيش هو وجهك؟ نهارين، هو نهارين ثلاثة يجي، نهارين ثلاثة. الله إيه، يستر. قول للنقال مش هني يمشي على روحه، قول له خرج النقال. خرج خرج روحك. تصرف ما يهمنيش فيك ني. بر، هاو بر. جاك، هاو جاك. بر يا ريخ على الباب، راهو نعرفه هو رقعة. الصبر يا ربي، الصبر يا ربي. الكريه مشومة، كرياناتنا. هاي صح شريبتك يا زاهر. يعطيك الصحة. هاي شو أحوالك؟ لاباس؟ لاباس عاد هاك دخلت أنت. ما شاء الله عاد المفتاح عندي الدار داري ولا؟ اي لا صحيح. باك الدار أنا دارك. غلط عاد. لا الدار دارك. الدار دارك هذاك عاد دخلت وحدك. وخويا زاد راهو النقار خويا راهو إيه، خويا. ربي يستر، ربي وعشرة. يستر يا حاج. ما بيسالش. النقار موجود ما هو هنا؟ لا لا النقار مش موجود هنا. عجب. ها؟ كيفاش وين مشى في الليل؟ مشى للجامع. مشى للجامع؟ اي مشى للجامع. تشبيك يا زاهو الجوامع مسكرة تو، وش يعمل في الجوامع؟ اي مسكرة مو بكورونا. اي اي كورونا ما جن مسكرة. هو من الاول مشي للجامع. اي. من بعد تفكر الجامعة مسكرة على الكورونا. في شطر ثمية. أي. رجع على الدار، فهمتني؟ أي. رجع على الدار. هذاك عليه، رجع. صار موجود تو في الدار. هي في الدار. هاي وين فاش يعمل؟ ليه اسمعني، هو صحيح رجع على الدار، اما يصلي تو، هو قاعد يصلي تو. فاش يصلي تو؟ يصلي في التراويح، التراويح ما حبش يصليها في الجامع، ما نسكر، يصلي في هاي الدار. ما يسالش، تو نستنوه. وين؟ في بيت الصالة؟ هاي عاد مازال يصلي في التراويح. يا بنتي الدار داري، يفرح بيا خويا عاد النقار. ما يصلي في التراويح هو. ما يسالش، هاي نشوفوه. نقار. ادخل، يصلي في التراويح. تو نستنوه، ها. ادخل، هذا في الصالة قاعد. تفضل، تفضل سي حمدان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. نتعدوا قدامه تو. تعدى، تعدى، ما ولا يهمك، ما يسالش. هاي السلام عليكم. ما شاء الله على خونا النقار، هاي التقوى مصلي على النبي، هابط عليه. بارك الله عليه. النقار من اللي دخل رمضان، من أول نهار في رمضان، وهو كل ليلة هك الصلاة والعبادة. الصلاة، بارك الله عليه. أما ما تنساش حاجة عاد يا زاهو، مش فايدة في الصلاة. مالا لازم الواحد يخلص روحه، عايش بنتي. هاي. إلا الدين. لا. لازم تعمل معاصي كل إلا الدين، يحبسك نهار آخر على باب الجنة. مال. هي عندك حق، عندك حق. صلي على النبي، هاكم محفلينها زادة. زلابية ومخارق وشنو هذاك؟ يويو. هاي مصلي على النبي. والله هاو نبيهم ربي. تفضل، ذوقك عيب، ذوق، خذ، خذ. والله شو نقول لك، انا عندي السكر لا محالة. وخاف. هاي ما يسالش، مش لازم. توا نهز مش لازم، الصغار عندك برا، السكر. توا نهز الصغار. هزربك عيبة، هزربك عيبة. هاتي، هاتي، هاتي الصحن ما يسالش، توا نهز الصغار، هاتي. هزلهم كعيبة، كعيبة، ها. هاتي، هاتي الصحن، هاتي. هاتي، لا، لا، حطي الصحن، هاتي توا. والله انا والله لا ناكله من رمضان صدقيني لا خذيناها، والصغيرات مش يمرجوني عليها، مش يمرجوني يجي يا بابا جيب لنا زلاب، يا جيب لنا المخارق، يا بابا جيب لنا زلاب، يا جيب لنا المخارق. ها تو نزلهم ان شاء الله يكثر خيرك. فيه شفيه، فيه شفيه. عباد. الله اكبر. هاي برا ما يسالش، يز في البرك، خلي يز في البرك. الله فيش فيه غوض خويا، اش يقول لك؟ فيش فيه. اش نعملوا لهم؟ ما تذروا خيتي، يشتوا والله يشتوا. الواحد والله لا عاد خالط على شيء، قسما بالله انا نجرو قاعد نلمت في الكراوات ونلمت في حق حاجة اخرى. ان شاء الله كان كتب ربي وتنحت علينا الكورونا، ان شاء الله ربي ينحينا الكورونا. لم باهي، لم ربي يزيدك، لم. والله العظيم حتى طرف الكراوات اللي عندي والله لا عاد خالتي، والله العظيم قسما بالله. وعندي عرس الفرخ ولدي خلاني على الضحضاح. ربي معاك، شو نقول لك، عندك حق. لم وربي يسلك وحالنا والمشاكل هذه نتاع الكورونا والله. حتى انت تسخف اخي شوي، شبيك مش عندك انت زوز ولا ثلاثة عمارات وكسانية هكاكا. والله العظيم قسما بالله يا زاو خويتي لا نكذب عليك الا حابسه وتمركي. حابسه، عندك حق. الله اكبر. الله غالب خويا، شو باش تعمل؟ الله غالب، عندك حق. ربي يفرج علينا الناس الكل، يحرك اسبابها برا. الواحد يقول الحمد لله يا زهو، الحمد لله على ما عطانا. انتم ما شاء الله هاكم تلاوثوا في زلابيا، انا والله خلطت عليها. هاك لمتها زلابيا خويا، هاك يعيشك يكثر خيرك يرحم والديك. والله للصغيرات انا ماك تعرفيني عندي السكر. ولطف عليك. كملش تو والله انا تشوفي بالزين راهو يطهو، راهو يقعد في الصلاة يقعد. الله اكبر. ساعات راجل يتعدى طول في التهجد، يعمل التهجد. ابي والله وقتاش يكمل ما تعرفيش؟ يبطى شوي، يقعد كمل طول التهجد. لاباس حاج، ما هو لاباس. لا لاباس. تعرفين يا زا اختي نجي كان في الخير ني. صحيح نجي كان في الخير، ما نشوفوا وجهك ونشوفوا كان الخير يبدا يدز دزين. يرحم والديك يرحم والديك. انا حاجتي بالنقار مش نشوف. زعما تعرفيش انت حضر ليش فلوس الكري. الله اكبر. فلوس الكري والله يا خويا باش نقول لك خويا، باش ما نكذبش عليك، ما نكذبش عليك. الله غالب راهي حابسه وتفركي. خويتي حابسه على الناس كلها شو. لا قار من اللي جت الكورونا ذي الحانوت مسكر، لا باش يحجم ولا خدم حتى ضرب حتى ضرب. حانوته انا مسكر. الله اكبر. انت حابسه على الناس كلها. هي انت تعرفيش حضر فلوس الكري ولا ما حضرليش؟ خويا باش نقول لك، هو يضوي لي حاجة، يقول لي حاجة، النهار كله مدرك عليا. غرزه ميت. ما قالكش شيء ما يقول. هي مالا كيفاش مش شو نقول لك، هو راهو نستناه ولا من رايك كان تحب تمشي وترجع له غدوه ولا حاجة. علاه وقتاش يكملوا تو؟ هو انا كيما قلت لك ينجم راهو يتعدى في الطويل، راهو يصلي في التهجد. نجم الصلاة هذه يتعدى طول الصباح الوين يقعد يصلي في التهجد. والله شو يقعد يصلي تو بعد غدوه. هداها ربي، راهو هداها ربي. النقار قلت لك من رمضان وهو الليلة كاملة عداها هك الصلاة ولا انا يعني تو نقعد نستناها برا، شنو نعملها نستنى فيه. والله ورحمة جداي فاطمة الله لا يرحمها، وكان ما ينقذنيش هو بفلوس الكري تو والله لا عندي حتى باش نتعشى. شو نستناها للصباح منين وقت يكمل، وقتاش مش يكمل. اسمعيني يا زاو بنيتي، تعرفيني عندي السكر خويتي، ديما السكر عامل فيه. انت ما عاد جماعة اللي كيفكم هذا ما عندهم ديما السكر. الله غالب. خلينا نمشي التواليت، وريني التواليت. ما كيما ماك تعرف الدار دار. ما تعرف. كأنك خارج هكا وامشي وانا مقابلاتك تو. كل واحد مقابلاتك تو. خلي بحذاك زلابه. هي هات خلي. ولا خلي. اخذي هذا التواليت. ما يسالش يا بنتي، هاربه هي ماشي هاربه. خلينا ندخل. بر انا ماك تعرفها. يا ربي يا كريم يا ربي توب علينا يا رب. الله اكبر. يا زهو، الركعة حزينة، زر فيا زر فيا. ودك واش نزرف الراجل ما شفتك يجي direct ودخل وحده الساعة و direct قاعد تشتغل. كلبي عكشت. يا ولدي شحال نعم قالك مانيش مروح. اش نقول لك على كريم؟ ظهري واك ظهري واك واك. بديت تعطيه طرف الزلابيه هزها طرف، ايش خلى فيها ايش خلى فيها؟ وانا نجمت هنا يلم فيها واحدة يلم فيها واحدة بالكعبة ويحط في الكابوس نتاعها، ايش نعمل هنا؟ زر فيها. هاو جاي يزر فيه. شو نقول لي؟ قول له النقام صار لي في الغدوه، العام الجاي ارجع له غدوه، قول له ارجع له غدوه. قلت له يرجع، قالت له قعد الصباح. احني يا ربي عني، احني. الصباح هكا رجلي تحت ركايبي. الراجل شد لي. ظهري في حاله. الراجل انت توصلني وني ما لقيت ما نقول، اني ما لقيت ما نقول لك ني خلصوا الراجل على الكري، تقول لي كيفاش؟ واش مجيبه تو؟ هاي هابطة تو يحلف، هاربين على بعضنا. يقعد يبات. الناس موجوعه. كي تبدا يبات لي هني ايش تعمل؟ يا حليلي يا حليلي على يا ربي يا كريم يا رب. زوجي هاوجي، كبر كبر كبر. يا رب. كبر، انا قال خويا يسكت. ماني كبر هاني تو. الله اكبر الله اكبر. ادخل ادخل. يا ربي يا كريم. كملتي؟ خويا مزيان، انا قلت لك ني. انا قلت لك تحبش ترجع لها غدوه. تو يصلي قداش باش يقعد يصلي؟ ما فهمتش. يكمل يصلي في التهجد. صلاة شنو تو؟ التهجد؟ ها نقعدوا نستنوا تو احنا. قلت لك راني واحد ممكون يا زاو بنيتي. كي اليوم كي غدوه. من الاول يحضر لي الكريم تاعي زاد. اليوم شوفي قداش الشهر، 15 في الشهر. باش يدخل الشهر الثاني باش يقعد انا حابس زاد. عندك حق عندك كل حق. حد وزاد عنده اموره راهو حابسه. خوش باش نعملوا؟ جاني عرس طفل وكذا ونقعدوا حابسين ما هو يجيش. راهو كيف ما قلت لك بالشيء ما يقول. هذا في الصلاة وفي العبادة ما هو زاد يخلص روح. هانا نستنوا، هانا قاعدين نستنوا كي قدر ربي، هانا نستنوا يا لطيف. الله اكبر. يا حاج نقول لك حاجه، هو بيني وبينك النقار علاش وجدها عبادات للصباح، يصلي للصباح. قال لك سنين رمضان سنين حاسب روحه باب العرش. الله تحل. لمن حمده. باب العرش باش تحلى. باش تحل عليه باب باش تحل العرش. عليه باب العرش. هكا سمعتها قالني. ان شاء الله تحل عليه، خلي يخلصني برك. نطلب طلب واحد معاها خويا يخلصني. ما انا شنو؟ كان يمشومه وحلت فيها بصراحة. الله اكبر. هانا نستنوا هانا نستنوا. والله ما نقعد نستنى نشوفها وقتاش باش يكمل، ما ضاريش نوحد. تحبش تجيب لك تصح. الله اكبر. كثر خيرك ما عينيش. هانا قاعد نستنى، انا ما عيني في ماكله لا عيني في حد شيء. يا لطيف. الله تعال اكبر. تعال مرحبا بك. يا لطيف يا لطيف يا ربي يا لطيف يا لطيف. استغفر شبيه؟ شو كنت هني الراجل شو؟ برا جيب لي السحر، ما تجيب لك السحر نعيط ولا نسكت هي تويك. باش تحبني قلت لك زر فيا راهي ركابي معاه والله لا عاد ليش نوقف. برا يزر فيا. كيفاش نزرفها؟ كيفاش نجي نقول؟ يا عجبك الحكاية تو. ما حبش قال لك شنو نقعد وتزيد الصباح. الزلابيه هزها وتزيد بتجيبي لها سحوره هذه خل طلعها تو. قلت الراجل يحب عليك ريال، ايش نعمل لي؟ يحب عليك يا تو نعطيه هرب ونمشي نجيبوا لها الليل الكريم. اش عملت قلت الحديد الضربة جيحات بيطبي والله بس نطيب كيفاش حال. وقال لك ما عندي وتزيد تجيب لها ثيابي ها وتزيد تسحريه زاد عادها وربح. الله غالب ما كيف ما يعمل. الله اكبر. الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مازال مازال يصلي خويا. ها هاك تشوفيه يصلي. الله لمن تو حمده. يصلي. شو تحبين نعمل؟ وين ماشي باش يكمل الغدوه؟ الله اكبر. قلت لك ارجع لها غدوه الصباح ليه؟ انا قلت لك لا والله لا نكسب فرنك يا زلمة، خلينا نستناو. الله. من غير ما تحلف، من غير ما تحلف. والله غير قطها في الزيت الله المخ. اكبر. انا قال انا قال انا قال انا قال. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نقال انا قال انا قال. نهار مبروك. ها نقال احلي نقال مات النقار مات. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. النقار مات ساجد. النقار مات. حاج حمدان، حمدان اخوي النقار مات. مات النقار. شبيه؟ النقار مات. لاباس؟ مات ساجد. ها مات. ها شو صار له؟ صار ساجد مات. الله اكبر. مات ساجد. كيفاش مات؟ مات كاكا. كيفاش مات الصار؟ الله اكبر. يا نقار على الاقل يخلص لي الكري ويموت اخي، يموت كاكا يخلص الكري على الاقل. يا نقار الصار بالضبط نقار. الله اكبر. يخلص لي الكري ومن بعد موت يا نقار. موت موت موت. سيبتنيش تو مريشني حق الكريم. ها الغادي اللي جابنا خذ هاي الكريم تاع موت راني ميت. هرب شو خلقتني راك.